السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ مزيانين؟ الامور ديالكم هانيه؟ نتمنى يا ربي تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم في قناتكم العلم نور مع نعيمه. درس اليوم في اللغه الفرنسيه. وقبل ما نبداو الدرس ما تنسوش الاشتراك في القناه وتفعيل الجرس ومشاهده الفيديو باش يوصلكم دائما الجديد. كما قلنا درس اليوم هو متى نستعمل كياس ومتى نستعمل كيسكو سي. عندنا كياس من يكون هذا، كيسي من هذا، سيكي هذا من، كياس سيكي كيسي عندهم صيغة الكتابة ديالهم مختلفة ولكن عندهم نفس المعنى. سافودير أن هذا السؤال كنستعملوه لشخص أو مجموعة من الأشخاص، يعني كنستعملوها للأشخاص ماشي للأشياء، للأشخاص. Qui est-ce que c'est qui? Question sur une ou plusieurs personnes. يعني السؤال كنستعملوه عن شخص واحد أو أكثر. سؤال كنستعملوه لشخص واحد، كنسألو على شخص واحد أو كنسألو على مجموعة من الأشخاص. Question sur une ou plusieurs personnes. هاد السؤال كياس أو كيسي أو سيكي، الجواب ديالو كيكون عبارة عن سي بلس نو أو فواسي بلس نو. يعني السؤال من هذا، من يكون هذا من، يعني هو عبارة عن سؤال ولكن الجواب كنبداو إما سي زائد الاسم أو فواسي زائد الاسم. نشوفوا الأمثلة باش نفهموا مزيان. عندنا كياس c'est un ami. كياس c'est un ami. هذا صديق. من يكون هذا؟ كياس من يكون هذا؟ هذا صديق أو إنه صديق. فهم؟ Ce sont des amis. Qui est-ce? Ce sont des amis. إنهم أصدقاء. عندنا هنا c'est un ami في singulier يعني في المفرد. Ce sont des amis في البلوريال يعني في المجموع. C'est un ami. Qui est-ce? C'est un ami. Qui est-ce أو كيسي أو سيكي. Ce sont des amis يعني c'est plus non. Un ami c'est un nom. Des amis c'est un nom ولكن في البلوريال في الجمع. بلوريال هو الجمع. نشوفوا دابا voici plus non. Voici Rania, elle a un cahier. Voici Rania, elle a un cahier. هذه رانيا. رانيا اسم. Voici plus non. Voici plus non هذا اسم رانيا. Voici Rania, elle a un cahier. هذه رانيا عندها كتاب. Elle a un cahier. C'est un ami. Voici Rania. C'est plus non. Voici plus non. C'est clair? Voici Ahmed et Ayman. إنهم أحمد أو أحمد وأيمان. هؤلاء أحمد وأيمان. Voici أحمد وأيمان. Voici هؤلاء أحمد وأيمان يعني في بلوريال. النو إما يكون singulier في المفرد إما يكون في بلوريال يعني الجمع. C'est Monsieur Mohamed, un professeur de français. C'est إنه السيد محمد أستاذ اللغة الفرنسية. C'est إنه السيد محمد un professeur de français يعني أستاذ اللغة الفرنسية. C'est Monsieur Mohamed, un professeur de français. يعني لاحظنا أن عندنا سي بلس نو. Monsieur Mohamed c'est un nom.
Zineb et Malek, ce sont des amis de ma classe. Zineb et Malek, ce sont des amis de ma classe. يعني في pluriel. Zineb et Malek, deux personnes. Zineb et Malek, deux personnes. Ça veut dire pluriel. Zineb et Malek, ce sont des amis de ma classe. C'est clair؟ يعني أن سي كياس كيسي هو عبارة عن سؤال كنستعملوه للأشخاص فقط، للأشخاص كنستعملوش للأشياء، للأشخاص يعني ما كنسولو على الأشخاص. قلنا كنقولو كياس أو كيسي أو سيكي هي صيغة كتابة مختلفة ولكن عندها معنى واحد، يعني كنسولو على شخص أو مجموعة من الأشخاص. قلنا بأن هاد الأسئلة ديال كياس كيسي سيكي الجواب ديالها كيكون عبارة عن سي بلس نو أو فواسي بلس نو، يعني سي زائد الاسم أو فواسي زائد الاسم. عفوا، هذه هي الأمثلة. عندنا سي بلس نو، سي ان امي، سي un ami يعني سي بلس نو. Ce sont des amis pluriel في الجمع. Voici غانيا، voici أحمد، voici ملاك، voici أروى، يعني voici زائد الاسم ديال الشخص. C'est monsieur محمد un professeur de français. إنه السيد محمد أستاذ اللغة الفرنسية. سي كلير، نتمنى يكون الشرح واضح، تكون الفكرة وصلت. ننتقلوا الآن فوقاش كنستعملوا كيسكو سي. نشوفوا دابا كيسكو سي. كيسكو سي يعني ما هذا. كيسكو سي ما هذا. Question sur une ou plusieurs choses sans un variable، يعني سؤال على شيء واحد أو مجموعة من الأشياء التي لا تتغير. Ça veut dire أن كيسكو سي كنستعملوها للسؤال عن الأشياء ماشي الأشخاص. الأشياء الغير العاقل شفنا كياس أو سيكي أو كيسي كنستعملوها للسؤال عن الأشخاص فقط، يعني العاقل. كيسكو سي كنستعملوها للسؤال عن الأشياء، شيء واحد أو مجموعة من الأشياء، مثلا مسطرة، محفظة، باب، يعني الأشياء الغير العاقل. مفهوم؟ شوفوا أمثلة. عندنا كيسكو سي. جواب سي ان كارطابل. كيسكو سي سي ان كارطابل. كنلاحظوا بلي أن حتى في كيسكو سي الجواب كيكون سي بلس لو نو. سي بلس نو، هذا سي بلس ان نو. كارطابل سي ان نو. عندنا سو سون دي كارطابل. سو سون دي كارطابل في بلوريال، يعني ملي كنبغيو نجاوبو في بلوريال كنقولو سو سون دي كارطابل. سي ان كارطابل سينغولير، يعني في المفرد. سينغولير هو مفرد. سو سون دي كارطابل. دي كارطابل يعني في الجمع، يعني في البلوريال. عندنا سي اون ريغل، يعني سي بلس هاد ريغل نون féminin. C'est plus une règle non féminin، يعني اسم مؤنث. C'est une règle. C'est une règle. règle قلنا non féminin يعني اسم مؤنث. عندنا c'est la gomme de زينب. c'est la gomme de زينب. علاش ما قلناش هنايا c'est un gomme، c'est une gomme de زينب؟ علاش ما عملناش هنايا une، عملنا لا؟
حيتاش عندنا هنايا واحد الاضافه، يعني دو زينب. الا قلنا غوم بوحده وقفنا كنقولوا سي اون غوم صافي. الا قلنا غير غوم بوحده كنقولوا سي اون غوم. ولكن الا زدنا دو زينب اون كتحول لا، حيتاش عندنا هنايا اضافه. سي لا غوم دو زينب، سي لا غوم دو زينب. هنايا لا غوم حتى هي اسم مؤنث نو فيمينا، ولكن الا زدنا اضافه اون كتحول لا. هنا عندنا سي اون ريغل صافي. كيسكو سي اون ريغل. ولكن الا بغينا نزيدو الاضافه كنقولوا كيسكو سي لا ريغل دو احمد. سي لا ريغل اون كتحول لا الى بغينا نقولوا ديال من داك المسطره ديال من. الا بغينا نزيدو اضافه كتحول اون كتحول لا. وإلا قلنا كيسكو سي اون ريغل فقط. ولكن ديال من ديك اون كتحول لا. مفهوم؟ نتمنى يكون الشرح واضح. سي لا غوم دو زينب. هكذا قلنا سي اون غوم فقط، سي اون غوم. ولكن الا زدنا زينب سي لا غوم دو زينب. اون كتحول لا كنزيدو الاضافه. سي لو كايي دو عفوا سي لو كايي دومار. علاش منا هنايا دومار؟ هي في الاصل دو اومار، في الاصل دو اومار. ولكن ملي كيتلاقى الفويل مع فويل نحذف ما سبق، كنحذفوا ما سبق وكنعدلوا هاد ابوستروف هادي. مفهوم؟ اذا سي لو كايي دومار. انه كتاب عمر. علاش منا هنايا لو ما عملناش ان؟ الا قلنا كايي غنقولوا سي ان كايي، سي ان كايي فقط. ولكن الا زدنا عمر كنقولوا سي لو كايي دومار. مفهوم؟ الا قلنا كايي بوحدو سي ان كايي، سي ان كايي. ولكن الا زدنا عمر كنقولوا سي لو كايي دو عمر. مفهوم؟ نتمنى يكون الشرح واضح وكونوا استفدتوا من درس اليوم. خلاصه في الاخر ان كياس سي كي كيسي سؤال قلنا كنستعملوه للاشخاص، شخص واحد او مجموعه من الاشخاص، يعني الانسان يعني العاقل. بالنسبه لكيسكو سي كنستعملوها لشيء، للسؤال عن شيء او اشياء اللي يعني ما عندهاش العقل، يعني اي حاجه كنستعملوها، اي شيء كنستعملوها في السؤال كنقولوا كيسكو سي. بالنسبه للشخص كنقولوا كياس او سيكي او كيسي. نتمنى تكونوا استفدتوا من فيديو اليوم. نتلاقاو ان شاء الله في الفيديو القادم ودرس جديد. شكرا للمشاهده والى اللقاء. احبكم في الله.